Bonjour, oui, notre oui, très en retard. Mais bon, معليش نقعدو positif. كاين هكا يامات وين واحد يعني يعيا بزاف من وقت الصباح ينوض شويه en retard. C'est pas un problème, بصح وليت matinale، وليت نوض على 6:30 maximum 7:30. اليوم غرني الشيطان. المهم جمعه مباركه، j'espère que vous allez bien، j'espère que reposez نتوما تاني، j'espère راكم تجوزو في جمعه جميله. سادتي، today I will do a makeup tutorial. ندير معكم ميك تاعي تاع tous les jours. داب un truc très très important واللي هو ال vitamine E. Juste هكا تقطروا شويه في يديكم. نستعمل هاد les deux produits تاع The Inkey List، niacinamide، hyaluronic acid. نستعملوهم صباح وعشيه. Inkey List les produits تاعهم ماشي كاع غاليين وبزاف بزاف هايلين. قطره مش قاعده في وجهي. Et tout ça، j'applique زيت كم عليها déjà قلت لكم زيت بذور التين الشوكي. Après ناخذ ال concealer تاع Huda Beauty اللي قلت لكم عليه، j'applique bonne quantité parce que انا قلت لكم نديرو غير هو في وجهي. نحكم l'éponge تاعي، ندير ال contouring. انا toujours نستعمل هذا تاع Milk. Toujours باش يجيكم ال contouring شباب لازم toujours تستامبيو للداخل، genre للفوق ماشي للبرا. Rajouter شويه concealer هنايا، نخليه شويه نشوف باش تكون عندي une couvrance plus. Sourcils، toujours نبدا بالجل هدايا Got2b، قلت لكم c'est le meilleur pour moi. نفيكسي به الشفراني حجباني تاع les sourcils. انا toujours نستعمل هذا تاع Fenty. لا الفراغات فراغات. عاد نحكم المشطه تاعي ونمشط ال blush تاع Fenty هذا الكريمي. ندير هنا بودغ تاعي، انا نستعمل دوكا هاد لي تاع Sephora transparente. نجي نحط تك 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 تك. Bronzer poudre، toujours تانيك vers le haut. اش نستعمل هذا تاع Fenty، هذا تاع Benefit، sorry. انا ال blush اللي ديرو اسمها جورجينا. ال highlighter انا toujours نستعمل هذا تاع Tarte، il est magnifique، oh crazy. انا هاد اليامات هما والماسكارا ماهمش يتلاقاو، وقيلا je vais appliquer هادوك les faux cils. نستعمل هذا تاع Essence mais مع الوقت j'aime pas. Vous avez mascara à me conseiller، please do it. Lip liner في فمي، انا هذا قريب يخلص لي تاع Marc Jacobs، je crois خلصوا لهم. نكبر شويه في فمي because I like. تاع Huda Beauty، هذا c'est le bombshell اللي بارطاجيتو معكم هذاك النهار. نزيدو هاد ال lip oil شويه شويه ناشفين، du coup راح نزيد له هذا باش يضغطيهولي هادي. Et voilà، ال inner corner تقدروا ديروا اي couleur تحبوها، نطلعوه par exemple. هيا لنفتحه مع بعض، let's do it. قصتهم بلا ما حددتهم، but the first outfit is this. شوفوا شحال شباب le pantalon مع la veste تاعو. En plus de ça عجبتني بزاف بزاف la forme هنا الفوق، la qualité vraiment rien à dire. كاع مكرفسين mais quand même القماش ما يتكرفسش facilement، j'adore. Regardez-moi تاني هاد le détail تاع l'épaule. Je valide et j'adore. Donc j'ai pris هاد la robe تاع الصوف et la qualité rien à dire، وبزاف بزاف سخونه ودافيه. عندها la ceinture تاعها، donc انا نديرها، انا je préfère بلا ceinture. Après نتوما tout dépend كيفاش تحبوا تلبسوها، ولا حبيتو تلبسوها oversize ولا حبيتو تلبسوها بلا ceinture، is as you like girls. J'adore et je valide. Number 3، le gilet هذايا تقدروا تحلوه تقدروا تغلقوه ومعاه le pantalon تاعو. J'adore les détails تاع اليد وكاين même في السروال هذا ال détail تخرجوا به، ça je valide. Gilet طويل، bon ماشي هاد la tenue اللي حبيت نلبسو معاها mais juste باش نقيسه لكم دوكا. J'adore la qualité وهو جاي هكا فيه deux poches هنا et voilà، vraiment حتى الطول تاعو j'adore. Je valide et I like it. Et voilà، outfit of the day. Vraiment هاد ال bomber c'est le truc اللي سخن le plus في هاد البرد. Voilà، لبست معاها all in black outfit، لبست معاها هاد les bottes ودخل داخلهم السروال باش ما يتشمخوليش بالثلج. والبومبرز هذه اللي استخدمتها لك la dernière fois وريتها لكم، كاين ما تبعوش الدروس. هذه ثاني من عند Parisienne Cage، l'ai pris la dernière fois. Vraiment عندهم عفايس بزاف بزاف يهبلوا وبزاف سخونه. دايره دايرين les soldes في le site تاعهم، نخليو لكم لهنايا. خليت لكم ثاني le code promo تاعي، قلت لكم عندي لكم moins 15% sur tout le site تاعهم. En plus de ça راهم دايرين des soldes بزاف، donc دخلوا تشيكيو. وعندهم même une boutique en France، donc نخلي لكم l'adresse تاعها لهنايا. Vraiment عندهم des merveilles و la qualité تاعهم، à chaque fois je commande un truc. أمانيسي ساداتي، I'm going out with you، غير أنا وياكم. واش ديما جاي معايا وبوبي كيف كيف. Donc j'ai quelques trucs à régler، donc راح نديكم معايا. Sinon قرب مش حابه نحي البوبيرز، ما نقدرش نزق بها parce que ظهري يوجعني. وزيد حنقول لكم، oui, je vais vous prendre avec moi, mais je voulais vraiment faire une photo aujourd'hui, mais il y a personne. لكم كيف ندير واحد اللي جات حلي وجعني ظهري. Il y a personne qui va me prendre en photo, donc je vais voir si je trouve quelqu'un زعما كانت une bonne lumière ولا نقول لهم يديروا لي، يديروا فيا مزيه ويصوروني. احنا les immigrés نتصوروا في الزنقه. اي اي اي، sinon j'ai des commandes نحن نبعثهم قبل ومن بعد نطلقوا في ريحه البرد يا بعينكم. الحانوت الاول اللي لقيتو دخلت له tellement البرد ما فيش كاع. Je crois راني في Zalando Outlet. لازمني شي les gants، لازمني شي bonnet. اختي مت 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 بالبرد. Vraiment Zalando Outlet, c'est le seul magasin اللي كيدير ال soldes. Vraiment داروا ال soldes. شوفوا شحال كان، شوفوا شحال نقصوا له 70%. نشوفوا شحال شباب للدار. Vraiment هايل، j'adore les soldes تاعهم وخلاص. Par contre les autres, ils sont pas, les soldes تاع الحوانت الاخرين, ils sont pas vraiment top. شوفوا presque كلش نقصوا له 70%. هذا اللي vraiment beau même pour برا. Finally كملت الدوره تاعي. En fait اللي ما يسقسوا فيا واسمو الاخر، c'est Zalando Outlet. كاين حوانت في الالمان، كاين في دوسلدورف، كاين في كولن، فين كاين تانيك. المهم Zalando Outlet. اي voilà، دوكا كملت، خديت الحاجات في الطوموبيل باش كنبقاش نرفدو مع جد ظهري. درت دوره صغيره في Zara، حبيت نشري quelques trucs, mais y avait واحد la chaîne، عاود حطيتهم مع سيدي سعودي وعاود خرجت. ودوكا راني حناكل حاجه because I'm hungry. On the best.